تحياتي للشعب العراقي كافة. شوف هذا شارع عام رئيسي، تضحية شارع العيادة، هذا غرقان، شارع عام رئيسي، الماي واصل للجزيرة الوسطية. تحياتي لابو الدراجة، يقاوم الحياة جاي، يقاوم الموت. لا تصريف مياه، لا مجاري، لا شوارع بها خير. ما بالك هسه ببيوت الفقراء، ببيوت المساكين. يلا اريدك تسولف لي هسه. جماعة تاج راسي وتاج راسي، جاي امشي على شارع تبليط، الماي واصل للدوسة مال السيارة. هاي قدام عيونكم، الماي واصل للجزرة الوسطية. يلا سولفوا لي. تاج راسي، تاج راسك هسه ما يخر عليه السقف مال بيته. تاج راسك هسه مشغل الهيتر وقاعد وانت طافي الكهرباء عندك. تاج راسك هسه شوارع مثل شوارع باريس. تاج راسي وتاج راسي، صخام صخمك وصخم راسك والله. مرينا بيكم حمد والشارع غارق حيل، واحنا ايش منريد نتطور يعم علينا الذيل. لا هلي ولا صحبتي ينشفون ماي ديرتي. ايه جو بايدن please help، ترامب please help، جو بايدن please help. I am living in Iraq in Nasiriyah. Invite to Los Angeles. اويلي على محمد. ربي يساعد الفقراء والمساكين. هاي بيوت الحواسم، بيوت الناصية، شلون بيهم؟ الله يساعدهم ان شاء الله. شوف الفيضان واصل لاخوة موزة. شوف هلا هلا ابو الافيو، تحية خاصة لابو الافيو. الله يحفظ الشعب العراقي والعراقيين، والله ينصرهم، والله يقدم به الخير ان شاء الله على السنة الجديدة، وان شاء الله حكومة راقية مثل وجوه الاحرار ومثل رقي الاحرار.